نكملوا الدراري مع لي سيري الترني سوا اكس ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. Je définis la somme de la série de termes général moins 1 à la puissance n à la n factorielle à la x plus n. Mais quand je fais dire moins 1 à la puissance n, quand je fais la suite فاش كتكون مضروبة إلا كانت كتفيريفي 3 critères راه série alternée donc il converge. La question elle est très simple, قال لك justifier que S est défini et de classe C1. غادي نشوفوا بأن نبينوا بأن هاد S bien défini tout d'abord. خاص هاد لا سيري هادي تكون convergente و تكون دو كلاس C1. خاص لا ديريفي ديالها تكون كونتينيو. دابا غير باش نديريفيو هاد لا سيري هادي غير باش نديرو هكا باش نديريفيو هادي خاصنا 3 ديال لي كونديسيون. تجينا هنايا على ان فاكتوريال اكس بلس ان او كار باش ديريف بارابول اكس. دابا هنايا غير باش نديريفيو هاد الزمر هذا وباش ندخل هاد لا ديريفي هادي لداخل راه خصنا 3 كونديسيون. خاص هادي اول حاجه تكون ديريفابل، هاد لو تيرم هذا خص يكون ديريفابل. خاص il existe واحد سي تيل كو لا سيري كونفيرج هادي ما نبقاوش فيها مشاكل. وخاص هاد لا سيري ديريفي خاصها تكون كونفيرج يونيفورمومون، يعني فيها الخدمه. عاد باش نكتبوا هاد الكتابه هادي نقولوا اس بريم د اكس ايكال هكا لهادي، وخاصنا نبينوا لا كونتينيويتي ديالها. الكونتينيويتي ديالها غادي نقولوا هادي راها كونتينيو ونبينوها كونفيرج يونيفورمومون، وعاد نقولوا اس بريم دو اكس اي كونتينيو. المهم ما عليناش، غنبداو بلا بروميير كيسيون نمشيو بشويه دقه دقه. سوا عندي اس دو اكس غادي نكتبها على هذا الشكل هذا، لا صوم ناخذ لا سيري دابا على ان فاكتوريال اكس بلس ان هي لا سيري موان لا بويسونس ان باردون باغي نضربها في اف ان كديماري من زيرو افيك اف ان دو اكس هي 1 sur n factoriel x plus 1. باش تكون هذه سيري الترني خاص اف ان دو اكس تكون بوزيتيف، هذه راها باينه ستريكتومون بوزيتيف. خاص اف ان دو اكس تكون كطوندي فير زيرو لوغسكو ان كونفير بلس لانفيني، راها باينه. و اف ان دو اكس خاصها تكون ديكرواسونت سور ان. نبينو بان لا سويت راه ديكرواسونت. باش نبينو لا سويت ديكرواسونت راه كنبينو سوا الرابور اف ان بلس 1 دو اكس على اف ان دو اكس انفيريور ا 1 ولا اف ان بلس 1 دو اكس موان اف ان دو اكس انفيريور لزيرو. بحال لي سويت نيشان ماشي نشدو اف ان دو اكس ونديريفيوها ونشوفو لو سين ونبينو لو سين نيجاتيف الا كان نيجاتيف ونقولو لا هنا راه كنستعملو هادي راه سويت في ان. دونك باش نبين هاديك الكرواسون راه عندي هاد لي تكنيك هادو، سوا نبين لا ديفيرونس انفيريور لزيرو راه تكون ديكرواسون ولا الرابور. انا نستعمل هنايا الرابور. عندي fn plus 1 de x sur fn de x. غادي نعوض fn plus 1 de x غادي تجيني هنا هنايا n فاكتوريال x plus n. غادي نسامبليفي ب n فاكتوريال غادي تبقى ليا x بلس 1 على n بلس 1 وهادي راه انفيريور ل 1 لان هنايا هادي راه انفيريور لهادي وزدنا عاوتاني ضعفناها بهاد n بلس 1 دونك راه انفيريور ل 1. Et par conséquent fn de x est une suite
décroissante donc S de X est une suite alternée. Pardon, monsieur, S de X, c'est de la somme. Est une suite alternée, donc elle converge. Ou par conséquent, la S de X, elle est bien définie sur 0 plus l'infini. D'abord, نشوفوا la deuxième question. قال لك montrer que S est de classe C1. يعني خصني نحسب la dérivée ونبينها de classe C1. باش نحسب la dérivée راه ما نكتبش نيشان S' de X وندخل الديريفي نيشان. هاد ليكريتور هادي راه خصني نبينها. قلت خاصني نبين 3 كونديسيون عاد نبين نكتب هاد الكتابه هادي. دونك انا شنو غندير؟ راه كنديريفي كنديريفي عادي وكنقول on considère la suite pardon la série moins 1 à la puissance هنايا oui n plus 1 sur n factoriel elle est x plus n au carré. عندنا بعدا ما كاينش مشكل هادي دوك لي كونديسيون الاولى نسيناهم. عندنا moins 1 à la puissance n fn de x est dérivable ou la série راها converge. وفي التيوريم تيقول لك غير il existe c'est tel que la série de termes généralement remplacée بصفر سي converger. هنايا ماشي مشكل عندنا converge quel que soit x supérieur à 0. دابا بقات ليا خصني نبين لا سيري ديريفي. خاصني نبين بان لا سيري ديريفي converge uniformément sur tout compact. هنايا راه ما تكونش عندي لا convergence على 0 plus l'infini كامله. واخا هنايا soit x supérieur à 0 عندي x هنايا supérieur à 0 غادي ناخد واحد هنايا باش نماجوري هادي ناخد soit x supérieur à 0 oui ناخد a et ناخد et a appartient à r étoile plus donc x راه يكون في a plus l'infini. D'abord, je vais montrant que la série هادي converge uniformément sur tout compact ou là sur a plus l'infini ماشي مشكل. حنا نبينو لا convergence normale ومن بعد نقدروا نخدموا ديك القضيه ديال لو كريتير دو ماجوراسيون دو ريست غادي يعطينا لا كونفيرجونس يونيفورم نيشان. عندي هنايا هاد 1 sur n فاكتوريال على x plus n au carré. نخدم بلي فالور ابسولي ماشي مشكل ناخذ غير هادي انفيريور على 1 sur n فاكتوريال. هنا عندي x supérieur à a دونك هنايا الماجوري ب a au carré. وعندنا هاد لا سيري هادي راها كونفيرج. نقدروا نحسبوا الرابور ديال لو تيرم جينيرال نبينوها انفيريور ا نستعملو ا لومبير. اي بويسكو لا سيري converge alors هاد لا سيري ديريفي converge une fois normalement. La série converge normalement sur A plus l'infini avec A appartient à R étoile plus
Voilà, la convergence normale implique la convergence uniforme. Et par conséquent, moins 1 à la puissance plus 1, n factorielle x plus n au carré, converge uniformément sur A plus l'infini. Puisqu'on dit la convergence uniforme sur A plus l'infini, donc on dit la convergence uniforme, elle est A compacte A plus l'infini. Il suffit de prendre le cas compact, l'extrémité ديالو هي A. هنايا عندي la droite réelle ناخذها من 0 plus l'infini. هنايا ناخذ مثلا x. Donc ديما غادي نلقى واحد ال A, il existe واحد ال A tel que x appartient à A plus l'infini. Alors هنايا عندي la convergence uniforme على A plus l'infini. غادي ناخذ soit K en compact. في هذه الحالة R الكومباكت راه فيرمي بورني tel que A égale le min ديال K. D'abord il suffit que K le min ديالو يديماري من A وحيت عندي انا لا كونفرجونس يونيفورم على جوسكا بلس لانفيني ماشي شغلي في ليكستريميتي الاخرى بغات تحبس هنايا ولا هنايا ولا ناخذها هنا ولا هنا ولا ناخذها شي انترفال صغير تيل كو اكس يكون تما دونك راه تكون عندي لا كونفرجونس يونيفورم على اي كومباكت هنايا دونك لحد الان هنايا راه غادي نقدر نديريفي لحد الان غادي نقول بان اس بريم دو اكس ايغال لهادي دابا بقات لا كونتينيتي عندنا هنايا هي باش هضرت على هاد لي كومباكت هنايا سمحوا لي نمسح الطابلو باش نهضروا مزيان هنايا كنا المرحله الاولى شنو درنا خاصنا نديريفيو هاد اس بريم دو اكس وموراها عاد نهضروا على الكونتينيتي ديال اس بريم باش نقولوا دو كلاس سي 1 ليطاب الاولى ديال الديريفاسيون باش نديريفي هاد اس دو اكس خاصني 3 كونديسيون راكم عارفين من كتكون لا سيري بحال هكا باش نديريفي باش نقول مثلا هادي ايغال لهادي لا ديريفي لانتيريور خاص اف ان تكون ديريفابل و il existe c tel que fn de c converge المهم غير converge حنا راه ديما المهم لحد الان راه تلقاو لا سيري كتكونفيرجي على لا الدومين كامل ماشي على الدومين على البارتي فاش كنكونوا خدامين وخاصنا نبينوا بان لا سوم ديال لي ديريفي كونفيرج يونيفورممون sur tout compact ولا sur المهم ما كنلقاوش ديما لا كونفيرجونس يونيفورم على ديك البارتي كامله اللي خدامين في هذه الحاله هذه هي اللي كنت بينت بان هاد لا سوم ديال الديريفي بينتها كونفيرج نورمالمون et on sait que la convergence normale implique la convergence uniforme par conséquent هاد لا سيري هادي converge uniformément لقينا بان لا سيري ديريفي converge uniformément sur A plus l'infini avec A appartient à R étoile plus هادي باش نحولوها وهي غالبا راه كتبان فيزيوالمون راه كتبان راه كتكونفيرجي على كاع لي كومباكت غناخد سوا x سوبيريور لزيرو هنايا 0 بلس لانفيني x هنايا راه ديما غادي نلقى واحد الغيال هنايا a بوزيتيف tel que x appartient à A. Donc هنايا الكومباكت غادي نختارو de telle façon que le min ديالو l'extrémité ديالو à gauche soit K un compact de A plus l'infini tel que le min ديال K égale à A. واخا tel que le min ديال K égale à A والاكستريميتي الاخرى ما كتهمنيش تكون فين ما كانت هنايا غير باش المهم تكون غير مدخله اكس لان هنايا عندنا لا كونفيرجونس يونيفورم على هذا الانترفال هذا كامل لا كونفيرجونس يونيفورم كتبدا من ا بلس لانفيني دونك هاد لا سيري هادي كونفيرج يونيفورممون سور تو كومباكت كا
par conséquent, دابا هنايا مين عندي لا كونفرجونس اللي قاعد سورتو كومباكت كا وعندي لا كونتينيتي ديال لو تيرم جينيرال دونك اس بريم دو اكس اي كونتينيو اي دونك اس اي دو كلاس سي 1 هنايا شنو بغيت نقول وديما هنايا عفاكم في لا ديريفابيليتي ديما دير لي هاد القضيه ديال سوا اكس ولا فيكسي نتا يقول لي سوا اكس 0 supérieur 0 donc il existe A appartient à R étoile plus tel que x0 appartient à plus l'infini. Ou puisque عندي la convergence uniforme على A plus l'infini donc la série غادي تكون S est dérivable sur 0 plus l'infini. Oui, بغيت نقول لكم بان هنايا نقدروا نستعملوا لا فورمول الكريتير ديال الماجوراسيون ديال لو ريست باش نبينوا لا كونفرجونس يونيفورم بلا ما ندوزو لا كونفرجونس نورمال. عندي Rn de f راه inférieur Fn plus 1 de x. En l'occurrence ici, le Fn plus 1 de x, c'est dit qu'on voit 1 sur n factoriel. Pardon, n plus 1. غادي ناخذ هاد لا سويت هادي ونعوضها ب n plus 1. هنا عندي الفاكتوريال. وهنايا خصني نحيد الاكس عندي اكس بوزيتيف دونك غادي نماجوريها ب n plus 1 فاكتوريال fois n plus 1. Or lorsque n tend vers plus l'infini, هذا راه tend vers 0 ou le reste tend vers 0. Ou par conséquent, راه عندي la convergence normale elle a 0 plus l'infini. Pardon, عندي la convergence uniforme elle a 0 plus l'infini. Donc la série converge uniformément parce que le reste tend vers 0.